والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ياسين من قناة ياسين جيمر. جبنا لكم هذا الفيديو لتفتيح بكاجات دايموند رويال وصناديق البحر، وسكن البحر. يلا نبدأ. هذا ايش نذهب الآن إلى الأسلحة. عندي دفتين. معليش، هذا شوتغن. نو سنايبر. شوتغن سنايبر. دقيقة تقول لي سنايبر. شوتغن ماذا؟ معليش، سنذهب الآن إلى تفتيح بكاجات الصناديق هذه. يلا نبدأ يا شباب، واحدة واحدة. شورت أزرق دائما. بحبه. يا ربي، شورت أزرق دائم. ترى مثلية. هذا الزهر يا حبيبي. لم يبقى لي شيئا. أعطوني 40. أوه زين. هكذا. سلاح. أخذت هذا مدى. ترى مدى. كما ترون زهري زفت. لم أحصل على أي شيء.
هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو. أرجو منكم أن تدعمونا باللايك والسبسكرايب، وإلى اللقاء.